ينسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. نسأله أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته، فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم في هذه الدقائق عن حديث أبي ذر. حديث أبي ذر فيه 10 نداءات، كل نداء يا عبادي. والحديث الناس بحاجة إليه لأنه يتكلم عن الظلم، وفي نفس الوقت أيها الكرام الناس بدأوا يتظالمون فيما بينهم. أسأل الله أن يخرجنا من حقوق العباد. اي والله، نسأل الله يخرجنا من حقوق العباد. نأخذها الفقرة الأولى، يا عبادي. أولا هذا تلطف من الله، لما قال يا عبادي تلطف من الله بعباده لأنه غني عنهم، فناداهم بهذا النداء الجميل من أجل مصلحتهم، يحثهم وينهاهم من أجل مصلحتهم، وإلا هو غني عنهم. ولهذا سيقول في آخر الحديث إنكم لن تبلغوا نفعي فتنفعوني، ولن تبلغوا ضري فتضروني. بالنسبة لهذا النداء أيضا ورد في القرآن يا عبادي، أيضا ورد نداء يا أيها الذين آمنوا، هذا أيضا تلطف. قبل ما يأمرنا، قبل ما ينهانا، ينادينا بنداء الإيمان، فيه تلطف وفيه بيان أن أهل الإيمان هم أهل الاستجابة وأهل الإثابة، في حين أن في التوراة يقول يا أيها المساكين، لكن هنا نادانا بالإيمان ونادانا في هذا الحديث بالعبودية يا عبادي. نداء جميل. العبودية قسمين، القسم الأول عبودية عامة، والقسم الثاني العبودية الخاصة. إيش الفرق بينها؟ أما العبودية العامة فهي عبودية الربوبية، الله خالقنا، الله مالكنا، الله متصرف فينا، ونحن جميعا تحت أمره وتحت قهره وتحت أقداره وتحت قضاءه، ولا أحد منا يستطيع أن يخرج عن هذا الأمر اللي هي عبودية الربوبية. وجميع الخلق كلهم، البر الفاجر المؤمن الكافر، كلهم يدخلون تحت هذا الأمر يا عبادي. والمراد بها عبودية الربوبية. أما عبودية الخاصة فهي عبودية الاختيار، عبودية الألوهية اللي هي الطاعة والعبادة، وهذه من أكرمها الله، اللي يكرمه يعطيه هذه، يوفقه لهذه العبودية. وهي قال الله فيها في سورة الكهف فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. اختيار، تبي تصلي ما تبي تصلي، تبغى تكفر تبغى تؤمن، لكن تراك تتحمل اختيارك، للشيء اللي تختاره بتتحمله. وعبودية عبودية الاختيار هي أيها الكرام خاصة لمن أكرمه الله به. في الحديث هذا يا عبادي إحنا ندخل في الندائين، العبودية العامة والخاصة، توجيه لنا جميعا سواء كان كافر سواء كان مؤمن. وبتسمعون النداءات هذه 10. العجيب أيها الكرام إن الله سبحانه وتعالى لما اتصف بالعبودية الخاصة هذا تشريف من الله له، يكون مؤمن،
يكون عبد لله طائع لله، متوجه إلى الله، صلاتك نسكك محياك مماتك لله، هذا تشريف من الله للعبد. وقد خص الله في القرآن نبينا محمد: سبحان الذي أسرى بعبده. العبودية تشريف، ومن اتصف بعبودية الاختيار فقد فاز. اللي يصلي اللي يصوم فقد فاز وربح، ومن خرج عن عبودية الله سبحانه وتعالى فقد هلك وخسر. الأمر الثاني في الحديث قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي. هل يستطيع أحد يحرم على الله أو يأمر الله؟ لكنه تكرما منه وتفضلا منه سبحانه وتعالى، وأيضا عدل منه، إنه حرم على نفسه الظلم، وأوجب على نفسه أشياء، منها كما في قوله في سورة الأنعام: كتب على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. فالإيجاب والتحريم هو تفضلا منه، ما أحد يستطيع يأمره ولا أحد يستطيع ينهاه، لكن الله سبحانه وتعالى حرم على نفسه الظلم حتى لا يسيء الظن به أحد. ترى ما بيعذب أحد ظلم. يقول الله في القرآن: ولا يظلم ربك أحدا. أحسن الظن بربك، واعلم أنك إذا طعته وإذا أديت فرائضه واجتنبت محارمه ووقفت عند حدوده وأديت فرائضه، فاعلم أنه لا يظلم أحد. وبالتالي أيها الكرام، هنا حتى لا يسيء الإنسان الظن بربه، حتى لو الله سبحانه وتعالى قد يبتلي الإنسان بمرض أو يبتليه بفقر أو يبتليه، اعلم ثم اعلم أن قضاء الله سبحانه وتعالى وأن جميع ما كتبه الله عليك أن خيرا لك، سواء أحبيت ذلك أو كرهته. كل قضاء قضاها الله للإنسان من خير من شر، سواء أحبه سواء كرهه، هو خيرا له، هو خيرا له. ولهذا شوف حتى سبحان الله أيها الكرام، يقول لك ورد في الحديث إن الإنسان يطلب من الله باب من العبادة، يا رب يا رب يا رب، يطلب باب، فالله ما يعطيه رحمة به، لأن قد يدخل غرور، قد يدخل كبر واختيال، فالله سبحانه وتعالى يصرف عنه، مع أنه هو حريص على الباب العبادة هذا، يا رب أريد أن أكون كذا، أريد أن أكون كذا، لكن الله يعلم أنه ليس خيرا له، ليس خيرا له، فيختار لك هو. فاعلم أن كل قضاء قضاه لك، اعلم أنه خيرا لك، حتى لو كرهته، حتى لو أحبيته أو كرهته، اعلم أنه خير. وهذا يعطينا إن الله ما يظلم أحد. ولهذا قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. في سورة العنكبوت لما ذكروا الأمم التي هلكت فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من أرسلنا عليه حاصب، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، إلى أن قال في آخرها يعقب: وما ظلمناهم. لما عاقبهم: وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فإحنا الآن إذا سمعنا عذاب النار وعذاب القبر والأهوال، أهوال القيامة، شوف الإمام قرأ علينا سورة الزلزلة، قرأ علينا أيضا في آخر سورة النازعات إذا جاءت الطامة. سبحان الله والكرام، الله سبحانه وتعالى الأهوال هذه اللي تسمعها هذه في حق من ظلم نفسه. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس على الهوى فإن الجنة، الله يكرمه، من هو في الدنيا وهو في حتى المصائب اللي تجيه في الدنيا تراها خيرا له، يكفر بها خطاياه ويرفع بها درجته ويزهد في الدنيا ويتعلق بالله، لا فيها فوائد، حتى ولو كانت إيش، حتى ولو كان هو يعني كارها لها،
هي رب إنسان عسى أن تكره شيء خير لك ما تدري. ولهذا تسمع الناس يقولون الخيرة فيما اختار الله، لكن قد لا يكونون عنده يقين بها. ومن هنا الله ما يظلم أحد. عذاب النار، عذاب القبر، الأهوال، الأشياء اللي نسمعها كلها في حق من ظلم نفسه. أما من آمن وعمل صالحا فلهم الأمن. يقول الله: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. لهم الأمن في الدنيا ولهم الأمن في الآخرة. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. فمن ظلم نفسه فلا يلوم إلا نفسه. وأما من آمن وأحسن وعمل صالح فليبشر بالخير. وكل العقوبات كلها في حق من ظلم نفسه. نرجع نقول الله في هذا الحديث حذرنا من الظلم، وبين أنه حرم على نفسه من أجل مما قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما، من أجل أن نجتنب هذا الظلم، من أجل أن نجتنب ظلم. والظلم 3 أنواع: ظلم الرب، ولكنه في آخر الحديث قال: لن تبلغوا ضري فتضروني. المراد به ظلم الرب كما في الأثر، المراد به أنه خلقك تعبد غيره، رزقك تشكر غيره، الله يحسن إليك وتجدك معاصيك ولا تشكره ولا تذكره وتعصى وتخالف أوامره. فالله سبحانه وتعالى الإنسان أعظم أنواع الظلم الشرك. يوم يخلق، يوم يرزق، ثم لا تسجد له. ولهذا والله إني كنت أقرأ قبل أيام يقول الله سبحانه وتعالى، يقول: كيف لا تسجد لله وقد عرفك الله ورزقك معرفته. الله رزقك معرفته. وكيف لا تشكر الله سبحانه وتعالى وقد جعلك تقف بين يديه. وكيف لا تشكر الله سبحانه وتعالى وجعلك تسجد. فأنت الآن إذا الإنسان الله علمه وعرفه وخلقه ورزقه ثم هو يعبد غيره، هذا الشرك ظلم عظيم. ومشكلته أيها الكرام إن عندك فرصة في الدنيا الشرك، عندك فرصة إلى الموت. من مات ولم يتب من الشرك فقد ورد في القرآن: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. ومن تاب في الدنيا قبل الموت حتى لو عاش 70 سنة كافر أو مشرك، قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. لو ما تتوب إلا في آخر لحظة قبل الغرغرة، لو ما تتوب إلا في آخر لحظة وانت على فراش الموت، توب قبل ما توصل الغرغرة يقبل الله توبتك وتقول: أشهد أن لا إله إلا. يهودي على فراش الموت يقول النبي صلى الله عليه وسلم: قل لا إله إلا الله. هو يطالع في أبوه، الولد كان يطالع في أبوه، فقال لأبوه: أطع أبا القاسم. فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وعلى فراش الموت فأنقذها الله من النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحمد لله. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني ظلم النفس. ظلم النفس درجتين: بالكبائر بالصغائر. الكبائر ما يتوب الله عليك منها إلا بالتوبة، لا بد تتوب. عاق الوالدين، قاطع الأرحام، آكل أموال الأيتام، كبائر الذنوب اللي يقع الإنسان فيها. إذا مات هو تحت المشيئة، إن شاء الله يغفر له وإن شاء أن يعذبه. لكن في الدنيا يقول رمضان الصلوات الخمس، ورمضان إلى رمضان، والعمرة إلى العمرة مكفرات لما بينهن ما اجتنبت الكبائر. الكبائر لابد من التوبة. فهذه أولا. وإذا مات الإنسان على كبيرة هو تحت المشيئة، إن شاء يعذبه إن شاء يغفر له. بقينا أيها الكرام في الصغائر، صغائر الذنوب. هذه تكفرها الصلاة والصيام والمصائب والأهوال والأمراض والمشاكل والهموم والأحزان. هذه اللي تصيب الإنسان هي خير له، تكفر خطاياك ذنوب هذه. وأما الكبائر لابد من التوبة، وهو إذا مات. بقينا في حقوق الناس.
اللي ورد في الحديث هذا: حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. الظلم، ظلم العباد يا جماعة، هذا مصيبة المصائب. شوف ماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا بالنسبة للظلم، للحقوق العباد، فيها أمرين حتى تخرج منها: لا بد من التوبة، ولا بد من رد الحق. ما هو زي ما يجي في واحد يا جماعة أخذ حقوق الناس ويجي يبغى يصطلح معهم، قد حقوقهم وراء ظهره، ويجي يقول والله يا ابن الحلال جينا نبغى نصطلح معهم عيو، فهم يقولوا له رد حقنا اللي عندك، ما هي مشكلة نصلح معك بس رد الحق. عي هو لما أخذ كل شيء يقول يبغى يصلح، ما يصلح. تبغى تتوب إلى الله لابد أولا تتوب، هذا واحد حتى تخرج من الحق هذا، والثانية ترد المظلمة. ترد المظلمة، ما في رد ما في فائدة. هي أنت بس تتوب في الحق اللي ما بينك وبين الله، تبت منه اللي هو الظلم، لكن باقي حق الناس. هذا في الحديث يقول لا تؤدن، هذه لام القسم يسمونها لام التأكيد. هذه اللام فيها قسم محذوف: والله لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة. هنا ممكن تظلم لكن هناك ما تقدر. هنا كل صلاة تقول مالك يوم الدين، يوم القصاص، يوم يأخذ كل واحد حقه. مالك يوم الدين، وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك يوم الدين، يوم لا تملك نفس لنفس إيش؟ ما أحد يستطيع يأمر هناك يوم القيامة، ولا أحد يستطيع يملك. ما تملك ولا تأمر هناك، تأتي حافي عاري وما معك يوم القيامة إلا أن الغرماء هؤلاء يأخذون من حسناتك أو إنك تأخذ من سيئاتهم. صلاتك هذه اللي جمعتها كلها والصوم وحجك هذه كلها، إذا ما أنت رديت الحقوق يا تدفع من الحسنات يا تأخذ من سيئاتهم، وأسأل الله يخرجنا. النقطة الثانية في الحديث: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته. طبعا هي ثلاث: كلكم ضال، كلكم جائع، إنكم تخطئون بالليل. في هذا الحديث الله بين دعا عباده وحثهم أن يطلبون منه الخير ويستعيذون بالله من الشر. فأول شيء، أول سبب أمرنا الله بدعائه طلب الهداية، والهداية بيد الله وتطلبها بأسبابها. والهداية هذه لحين لها أسباب: هداية الإرشاد وهداية التوفيق. تطلب من الله هداية الإرشاد بالعلم. شوفوا الهداية لها أسباب، هداية الأسباب منها الدعاء كما في الحديث هذا، القرآن، وكذلك يا أخوان التوفيق، إن الله يهديك، القرآن والدعاء، وإن الله يشرح صدرك لهذا الدين. طبعا بالنسبة لهداية، الهداية كلكم ضال إلا من هديته. شوف كيف جاب الضلال مقابل الهداية. الضلال هنا المراد به جاهل، ووجدك ضالا فهدى، جاهل. الله يقول لنبيه: ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ما كان عندك علم. لا نعرف الحق من الباطل إلا بالوحي وبالعلم، ما عندك علم. ولهذا أعظم سبب هداية العلم. العلم هذا مهم، ولهذا الله سبحانه وتعالى أمرنا بطلب التزود من العلم، وقل ربي زدني علما. والله يا جماعة أنا أذكر في مقطع في الجوالات متداول، واحد يقول إني رأيت رؤيا منامية ورأى فيها النبي صلى الله عليه وسلم، وترى يحدث بها، ما هو جالس يقصها واحدة، يقصها للناس كذا يحدث. قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام وقلت يا رسول الله كيف نصلي عليك؟ قال: اذهب إلى فلان في الشام وقل له يعلمك كيف تصلي عليه. قال: فذهبت إليه وأخبرته بالرؤيا. قال: فبكى وقال: أما الصلاة بعلمك إياها. طيب وش الصلاة هذه؟ لما تسمعها يا جماعة، الصلاة هذه فيها شرك، الصلاة هذه فيها استغاثة بالنبي صلى الله عليه وسلم.
كيف يا عبد الله تترك حديث سنده مثل عين الشمس؟ وقالوا الصحابة يا رسول الله كيف نصلي عليك؟ قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، الصلاة الإبراهيمية المعروفة، ويجيبون لك صلاة الفاتح ومدري كيف وكلام. يا جماعة والله إنه يخوف. هذه الأشياء يعني المساكين هذولا يا جماعة مشكلتهم دخل الشيطان لهم عن طريق الجهل، والجهل شجرة تنبت فيها جميع الشرور، هي ثلاث. إذا جاءوا قالوا لك كان فيه أعرابي عند قبر الرسول، عشان تروح تدور له في الصحراء، الأعرابي هذا ما تحصله، مجهول ما تدري من هو. أعرابي عند قبر الرسول ونادى بهذا الدعاء. أعرابي كان متمسك في أستار الكعبة دعا. وسمعت واحد يقول يا رب أنت وأنا أنا. إيش أنت وأنا أنا؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال أنت وأنا أنا. ولذلك يا جماعة الأدعية هذه المجهولة هذه، وقال هذا دعاء مجرب وهذا مدري كيف وهذا. يا ابن الحلال أحاديث صحيحة سندها من النبي صلى الله عليه وسلم، الأحاديث الواردة في الأدعية، لا تأخذ من هذه الذي رؤيا منامية ولا أعرابي متمسك ولا واحد مجهول ولا أدعية. عليك بالوارد فإنه أحسن للإنسان من الضلال. والله يا جماعة إن كان واحد من مشايخنا يذكر إن في واحد كان يذن ويوم يذن يقول أشهد أن سيدنا محمد رسول الله. قال من جاب سيدنا هذه؟ قال يعني ما هو سيدنا؟ قال سيدنا وعلى رسلنا، لكن ما هكذا علمنا الرسول. لأنك اليوم تقول سيدنا وذاك يقول حبيبنا، وهذا كل شوية يزودون في الأذان لين يختل. لابد تقيد بالوارد. حتى ابن عمر رضي الله عنه لما جاء واحد وقال له عطش، فقال الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، هو يقوله. قال له ابن عمر كلنا نصلي على الرسول، لكن ما هكذا علمنا الرسول. لما تعطس تقول الحمد لله، والصلاة على الرسول هذه ما هي مكانها، ما هكذا علمنا الرسول. لابد بالتقيد، لأن العبادات هذه يا جماعة لابد فيها من النص. وفي كلام كثير، لكن هذا بس يبين لك أهمية العلم. الهداية هذه يا جماعة هو معقلها في العلم. من فارق الدليل ضل السبيل. الثانية الرزق. قال يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته. الرزق. والرزق يا جماعة سبحان الله والكرام تطلب من الله يدلك على رزقك ويسره لك، يدلك على الرزق ويسره لك. كلكم جائع إلا من أطعمته إلا من كسوته. فتطلب من الله الرزق وتطلب بأسبابه. وطبعا فيه تعليقات حول الكلام هذا، لكن نكتفي إن الرزق الله هو الرازق، لو ما ينزل المطر ما ينبت الزرع. فنطلب من الله ليلا ونهارا إن الله يرزقنا وإنه يبسط علينا من رزقه. كلكم جائع إلا من أطعمته إلا ما. باقي التوبة. أسأل الله يتوب علينا يا إخوان. من رحمة الله بنا جميعا إنه فتح لنا باب التوبة، وهذا من أعظم ما يكون في هذا الحديث، إن الله فتح لنا جميعا باب التوبة حتى يتوب علينا. لأنه لو ما فتح لنا باب التوبة ترى ما ينجو أحد من النار. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة، ما أحد يسلم. ولهذا التوبة هذه الاستغفار. قل يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. هذا الاستغفار ينبغي للإنسان يستغفر ليل نهار صباح مساء، لأن هذه الذنوب تحول بينك وبين رحمة الله ولو كنت من المصلين. شوف هذا لا يقوم من الليل، يقوم من الليل، ويقول الله بعد ما يقول كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبعد الصلاة الطويلة وبالأسحار هم لأهمية الاستغفار. إنكم تخطئون بالليل والنهار
وأنا أغفر الذنوب جميعا. حتى كان نبينا محمد يستغفر في كل مجلس 70 مرة. يعني تخيل كم يجلس في اليوم، مجالس عدة، وكل مجلس يستغفر 70 مرة. باقي أختم الحديث بثلاث لأنها هي من أهم ما يكون في الحديث، اللي هي إنكم لن تبلغوا ضري، والثانية اللي هي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم كانوا في صعيد واحد ثم أعطيت كل واحد مسألته ما نقص مما عندي، مع أنه يعطي كل واحد. إحنا نبغى نشرح كيف ما ينقص. هو الآن يعطي ويقول إن الخزائن ما تنقص، إحنا نبغى نشرح النقطة هذه، وآخرها إنما هي أعمالكم. أما بالنسبة لن تبلغوا نفعي فتضروني، بعد ما دعانا وحرم علينا الظلم أمرنا نطلب منه الهداية، وأمرنا نطلب منه الرزق، وأمرنا بالاستغفار، هو أخبرنا أنه غني عنا. لما دعانا قال تروا لن تبلغوا نفعي فتنفعوني، يعني تراك إذا صليت وصمت وكنت على أتقى قلب رجل واحد ما يزيد في ملك الله شيء ولا ينتفع بطاعتك، وتراك إذا كان الإنسان على أفجر قلب رجل واحد لن يستطيع لا يضره لا بمعصية ولا بكفر، ولا يستطيع يضره. أنت إن صليت فأنت المستفيد، وإن لم تصلي فأنت المتضرر. والله إني أذكر كنا ننبه في الصلاة. المهم كان في واحد من الأخوة يعني حصل واحد وكذا، وكان أسلوبه ما كان يعني، فذا قال والله أنا ما أصلي. يقول والله ما أصلي. قلت شوف تراك إذا ما صليت أنت المتضرر، تراك تعاقب نفسك. نعم أسلوبه يمكن ما كان يعني مناسب لك، لكن تراك أنت إذا ما بتصلي أنت تعاقب نفسك ولو أخطأ عليك. يعني الآن أنت تعاقب نفسك بخطأ غيرك، تعاقب نفسك بخطأ غيرك. والله ما صلي، طيب من المتضرر؟ أنت إذا صليت أنت المستفيد، وإذا ما صليت أنت المتضرر. الله يقول لنا لن تبلغوا نفعي فتنفعوني ولن تبلغوا ضري فتضروني. أما بالناحية أيها الكرام، لو كان الأولين والآخرين الإنس والجن جميعا كلهم في صعيد واحد، وكل واحد يسأله مسألة ويطلب منه مطالب كثيرة، ويعطي كل واحد مسألته، ما ينقص مما عند الله شيء. كيف؟ ومثل ذلك إلا ما ينقص ما عند الله إلا كما يدخل أحدكم إصبعه المخيط في البحر فلينظر بماذا لما تدخل المخيط في البحر أكيد أنه يعلق في المخيط ماء مهما كان، ينقص مهما كان. فكيف هنا يقول أنه ما ينقص؟ أنا أضرب لكم مثال. البحر هذا حتى لو أخذ الناس منه تنزل أمطار والأنهار تكب فيه. الغنم يذبحون، بس خلا مثال، بس نذبح في اليوم ملايين. الآن لو ذبحنا في اليوم 1,000,000 يولد في المقابل 1,000,000، بيننا تولد وهذه تموت وهذه تولد وما ينقص. ولهذا ما ينقص خزائن الله، ما تنقص، لأن في خلق مستمر. ما هو المطر، هذا المطر ينزل وهذا يأخذ وهذا ينزل، وهذه تولد وهذه تموت، وهكذا. شوف الأغنام هذه تذبح، يعني الأرزاق مستمرة وما ينقص من ما عند الله شيء، خزائنه ملأى. آخر شيء أيها الكرام، إنما هي أعمالكم. شوف الآن هذا النداء الأخير: يا عبادي إنما هي أعمالكم فمن وجد خير فليحمد الله. إي والله، ترى والله اللي وفقه، والله اللي عانه. واعلم أنك لن تستطيع تذكره إلا إذا ألهمك، إذا وفقك وعانك. وفي نفس المقابل الآن أنت إذا وجدت خير اشكر الله، لأن الله اللي عانك ووفقك، في حين إن غيرك تجده لا يصلي ولا يصوم، والله إنه بجوار المسجد، وأنت الله يشرح صدرك ويجعلك تروح تصلي. وإذا ما صليت فلا يلوم إلا نفسه، هو اللي ظلم نفسه. واعلم أن الله لن يعاقب، كما سمعت في أول الحديث، الظلم
حرمت الظلم. الله ما يظلم أحد، الله ما يظلم أحد، وإنما نزه نفسه عن الظلم حتى لا يسيء الظن أحد به. وكل من يعاقبه الله بنار أو عذاب قبر أو أهوال القيامة أو ما ذاك هو من قبل نفسه، كما قال الشيطان لأهل النار في النار، يعطى منبر على النار ويصعد فوق المنبر قال إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. نسأل الله العظيم في نهاية هذا الحديث إن الله يرحم ضعفنا. اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم يا رب العالمين وجميع المسلمين. هب لنا جميعا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، توجب لنا بها حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخير، اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اختم لنا بخير، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.